السلام عليكم البنات، لاباس عليكم؟ تنتمنى تكونوا على خير وبخير. معكم رجاء. بغيت ندير التتمه ديال الفيديو اللي حطيت البارح في القناه ديالي، وبغيت نعرفكم على قصة حياتي وعلى التجارب اللي خديت وعلى بزاف د الحوايج. مهم بغيت نبارطاجي معكم حياتي وفين قريت وفين وصلت والمستوى الدراسي ديالي وحتى لدابا. المهم تنتمنى نكون خفيفه على قلوبكم، وتنتمنى ندخل تحسوا بيا، حيت انا فريمون تنهضر من قلبي وهانتوما معايا. مهم كنت تنعقل على راسي، كانت عندي 5 سنين. من عام ال5 سنين كانت واحد الطفوله زوينه بزاف. كانت مزيان. من بعد 5 سنين توفى والديا، الله يرحمهم ويوسع عليهم، واللي عنده والديه الله يخلي له والديه. وجلست مع خوتي، عندي 6 خوتي، وكان عندي واحد الاخ كبير. كان مسكين، كان مزيان، كان ظريف، كان الله يعمرها سلعة. كان اخ مثالي اللي تنتمنى اي وحده عندها الاخ ديالها زوين، تحن فيه، تهلا فيه، تحترمه، تعرف بالقيمه ديالو. فهمتي؟ الانسان ما تتعرفي بقيمته حتى تيتوفى عاد تتعرفي بقيمته. مهم كان ما تيخسرليش خاطري، كان اللي بغيتها تيشريها لي، اللي بغيتها تيجيبها لي. كان مسكين تينصحني، تيقول لي ما عمرك ما تحسي بوحدك، ما عمرك ما تقولي انا غادي نتحقر، انا ما عنديش والديا، انا يتيمه. بالعكس كان تيقول لي انا معاك، كنا يتامى. هادشي اللي بغى الله حتى حنا بغيناه، ما عندنا ما نديرو. خص واحد يصبر ويواجه ويتقبل الحياه ديالو كما الله سبحانه وتعالى عطاها له. ما حفظ الله تيحيد لك حاجه وتعطيك حاجه. المهم الحمد لله عندي الاخ ديالي زوين وظريف، الله يرحمه ويوسع عليه، حتى هو مسكين توفى. مي كان واخا نوصف لكم الحب ديالي والشعور ديالي باش تنحس اتجاه ديالو، ما نقدرش نوصف لكم. راه داك الشعور عارف به الله سبحانه وتعالى. مهم كنت نقرا في المدرسه عادي مزيان، كنت نقرا مزيان. من بعد وصلت للكوليج. في الثامنه واحد الاخت ديالي توجات في فرنسا، داها راجلها. من بعد حتى هو جا داني مسكين، كان حتى هو راجل طيب مزيان. كان ما تيخسرليش خاطري، كان تيتهلا فيا، كان تيساعدني، تيعاونني. ما كان مزيان. فهمتي؟ ماشي زعما شي حاجه دار الفرق ما بيني وما بين اختي ولا شي حاجه. بالعكس كان مدلي يديه وكان تيعاوني في اي حاجه بغيتها. مهم دخلني في تما كاينه في واحد الكوليج في افينيون سميتو كوليج روماني. كاين تما واحد لاكلاس هي ديال المهاجرين اللي عاد جاو من افريقيا. فهمتي؟ مهم عاد هما تيعلموك مثلا كي بحال المحاربات الاميه. انا بقيت تنقرا تما مده شهر، من بعد ما عجبنيش. لحقاش ما لقيتش راسي فيه مزيان، ولقيت كي بحال تنضيع الوقت. انا عارفه هذوك الحوايج، ولكن ما نقدرش ديفو هو ما نقدرش نهضر معاهم بلا لونغ فرونسيز. مهم قلت للراجل اختي اودي هذاك القسم راه ما عاجبنيش، حيت انا داكشي راه فاهمه، هي باش نرد عليهم ولا نهضر معاهم راه ما تنعرفش نهضر. قال لي واخا. المهم مشى عند الاستاذه، قال لها ودي هي راه قرات حتى الكوليج وراه تتفهم وتتكتب، عندها ليكتور مزيان. هي الهضره ما نقدروش حنا نهضروا، حيت حنا هنايا تنقراو الفرنسي، ولكن باش نهضروا بها شويه صعيبه. صافي من بعد قالوا لي واخا، واش مستعده نديروا لك
نديرو لك ليكزامان، نديرو لك امتحان نشوفو النيفو ديالك. قلت لهم واخا انا مستعده. مهم داروا لي الامتحان مده 2 جوغ، ردوا عليا قالوا لي مزيان راكي نجحتي في هذاك الامتحان، دابا يمكننا نديروك في القسم فين كنتي تتقرا في المغرب. حطوني في الثامنه ديالهم، بقيت تنقرا. واخا في لا كلاس لقيت صعوبات بزاف، لحقاش تنفهم وليني باش نهضر معاهم تجيني حشومه وتنخاف، تنقول ماشي نقول شي هضره ما كايناش يضحكوا عليا ولا شي حاجه. والاساتذه تما فرانشمون مزيانين، شتي تيقول لي هي هضري، وصلتي لنص كلمه حنا غادي نكملوها، ما قلتيهاش مزيان ماشي مشكل، اوبليجي خصك تغلطي باش تصلحي الغلط ديالك باش تولي تهضري مزيان. صافي واخا. المهم بقاو معايا شويه شويه شويه، قالوا لي حيت تبغي تهضري ما تحشميش قدام التلاميذ، هضري عادي ما تبقيش تشوفي فيهم. وفي الصراحه زعما درت هذاك الشيء، ديت بالنصائح ديالهم وبقيت شويه بشويه بشويه. المهم انني عقلت حتى كنت تنقرا، درت العقل ديالي حطيته كامل في القرايه، ما كنتش زعما دايره هاد التفليه ولا شي حاجه. فرانشما بغيت نقرا وكنت تنقرا وقريت مزيان. جا من بعد صيفطوني لليسي غونيشار، مشيت لهداك الليسي غونيشار. فيه الحديده، وتعطيو 15 جوغ ديال ليكول و15 جوغ ديال ستاج، ديري فيه ستاج. المهم بقيت ندير ستاج وكلشي وحنا غاديين ومزيان. جا بانني لقبت الباك. دابا غادي انا حتى غادي ندوز الباك، غادي يخصهم يصيفطوني لواحد المدينه من غير افينيون، ولكن انا ما عنديش لي بابيي، ما عنديش الوراق، حيت مشيت بلا وراق، ما عنديش الوراق باش يصيفطوني، ما يمكنش. صافي جلست من بعد طري لي واحد المشكل، رجعت للمغرب، لقيت راسي في المغرب واخا بلادي تنحماق عليها وتنموت فيها وانا مغربيه وفهمتي شنو، ولكن لقيت صعوبات في الهضره، في بزاف د الحوايج. ما ولفتش، دازت عليا كلشي تبدل. لقيت صحاباتي اللي كنت نعرفهم تيقراو في الباك، كل وحده فين مشات، كل وحده فين وصلات. صافي تلفت، ما عرفت شنو ندير، ما عرفت شنو. صافي كي بحال شي حاجه جاتني ثقيله. من بعد وليت تنتفهمها وكلشي وقبلت الامر ديال هادشي. صافي بقيت هنايا ولقيت الاخ ديالي مسكين ساعدني وعاوني، وكان ما تيخسرش الخاطر ديالي، تيقول لي الا بغيتي نصيفطك نعاود نصيفطك، تهلاي في راسك مزيان وكولي مزيان وما تفكريش، راه الله اللي كتب لك الله تيدوز علينا وهادشي اللي كاين. مهم انا علاش عاودت لكم هادشي، ودابا علاش عاودت لكم هادشي، انا تنقول لكم اللي عنده والديه يتهلا في والديه، واللي عنده ولادو يتهلا في ولادو، راه نفس الشيء. واللي عنده خوتو خصو يتهلا في خوتو. شتي ما فيها باس الا الاخ صغير ولا الاخت صغيره ما امتازلت شويه وتخلي حقها للاخ ديالها الكبير، راه تيبقى خوك الكبير، راه فهمتي، راه تيبغيك، راه تيجي في مثابه الاب ديالك والام ديالك، فهمتي شنو. صافي تنتمنى نكون خفيفه عليكم، وتنتمنى الا غلطت ما تديوهاش فيا. المهم انا عاودت لكم شي شويه من حياتي، وتنتمنى نكون خفيفه عليكم. و واللي عجبو هذا الفيديو يتابونا في لاشين، يدير جيم ويكتب الكومونتير، ولا بغيتو الانواع د الفيديوهات اللي بغيتو نتوما قولوها لي وانا غادي ندير لكم الفيديو اللي بغيتو. علي باي باي عليكم وبسلامه.